السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي أخواتاتي، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم بين السطور، وشكرا لكم على الثقة والدعم والكلام الطيب، والله يجعل كل خير كتساهموا به في ميزان حسناتكم حسنات والديكم. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقبل ما نبدا في الموضوع ديال اليوم، بغيت نرجع معكم الفيديو اللي حطيته البارح، فاللي ما شافوش يدخل يشوفوا. العنوان ديالو عندما تتحول الخلافات الأسرية إلى تجارة. تكلمت في هذا الفيديو هذا على كيفاش أن بعض الأزواج الله يهديهم فاش كيكون عندهم شي مشكل، شي نزاع عائلي، كيخرجوا به للعلن وكيولي عندهم محتوى كيتاجروا به قدام ملايين ديال البشر. فقلنا في آخر الفيديو تكلمت على أن الضحية الأولى والأخيرة في هذه المشاكل هما الوليدات، ولكن بصراحة أن هذه النقطة هذه يعني جاتني من نقطة مهمة خصنا نناقشوها، خصنا نتكلموا عليها. اللي هما الوليدات. فبعد ما كيطلقوا الأزواج كيبقاو الوليدات هم الضحايا، خصوصا ملي كيولي مثلا الطفل أو الطفلة، الوليدات بصفة عامة، كيوليو واحد اللي هما عبارة على وسيلة ديال تصفية الحسابات بعد الطلاق. فالطلاق كما كنعرفوا ان الله عز وجل حلو ان الطلاق حلال، حلال كيف ما الزواج حلال. ربي حلل الطلاق وحلل الزواج. فامتى كيكون الطلاق يعني هو يعني الحل؟ الا كتكون العيشه يعني مستحيله باقي بين الزوج والزوجه، كاينين المشاكل اليوم وغدا، اليوم على غدا، اليوم على غدا، المشاكل ما لاقينش ليها حل، فكيكون الطلاق نهايه هذه العلاقه، يعني نهايه علاقه بين الرجل وبين المراه ديالو. فإلا ما توفقوش انهم يستمروا كيكون الطلاق. لكن للاسف عند بعض الناس كيكون بدايه حرب. فاش كيطلق الراجل والمراه كيكون بدايه حرب، يعني يلا بتبدا الحرب. هاد الحرب هادي الخاسر الاول والاخر فيها هما الوليدات، هما اللي كيدفعوا هذاك الثمن اللي داروه الوالدين ديالهم. هذيك الحرب اللي داخل فيها الزوج والزوجه، الوليدات هما اللي كيدفعوا الثمن. فالولد او البنت ما اختاروش الطلاق، ما اختاروش اصلا والديهم، ما اختاروش الطلاق، ما عندهم خيار حتى في شي حاجه، وما اختاروش كذلك انهم يعيشوا وسط المشاكل ديال الوالدين ديالهم. فكيبدا مثلا الولد يسمع الكلام، كلام خايب على الاب ديالو من طرف الام، او مثلا كيسمع كلام خايب على امه من طرف الاب. يعني مره الاب ومره الام، هذا الشيء راه كاين في المجتمعات ديالنا وكاين في الواقع وكاين في المواقع. من ثم كيولي الولد كيتربى على الكره، كذلك على الانتقام، كيبغي ينتقم. مثلا الا كانت امه كتكرهه في الاب ديالو كيبغي ينتقم من الاب ديالو، والا كان الاب كيكرهه في الام ديالو كيبغي ينتقم من الام ديالو. والاخير من هذا خوتي هو ان مثلا الاب فاش كيعاود حياته، فاش كيتزوج مره اخرى بعد الطلاق، وهذا راه يعني امر طبيعي، راه ماشي عيب. الزواج يعني من المره الثانيه بعد ما كيفشل الانسان في الزواج الاول، راه كيعاود حياته، كيعاود يتزوج. هذا حق شرعي شرعه الله عز وجل، وما فيه حتى شي حاجه عيب. لكن المشكل هو ان هذا الزواج هذا يعني ماشي المشكل في الزواج، المشكل هو ملي الوالدين بعض منهم كيزرعوا في قلب داك الولد او في هذيك قلب ديك البنت يعني بعض الافكار الخايبه، وكيربيهم عليها. كيقولوا ليه مثلا باك نساك، يعني بعد ما كيتزوج كيعيش حياته كيقولوا ليه باك نساك. هادوك ولاد جداد، يعني راه فاش خصوصا ثاني فاش كيولد الاب مره اخرى تيقولوا ليه راه هادوك ولاد جداد وانت راه نساك. ولا تيقولوا ليه مثلا مرته اللي هي زوجة الاب خدات لك او خدات منك البلاصه ديال الام ديالك، او خدات بلاصه امك. وكتقول لي مثلا الام لو كون ما كاين هذيك زوجة الاب اللي دخلت لحياتنا راه كنا مجموعين كيف ما الماضي كيف ما كنا، ولكن هي جات خدات بلاصتك، خدات بلاصتي، رغم ان هذه ليست حقيقه. ولا تيقولوا ليه ما بقاتش عندك القيمه عند الاب ديالك، وتيبداو يربيو على هاد الافكار الخايبه، وتيولي الدري يكبر عليها اليوم على غدا. مع الوقت كيولي هذاك الطفل هذا كيشوف مثلا خوتو الصغار من الاب ديالو كيعتبرهم اعداء،
كي ما كيحملهمش، او مثلا ما كيعتبرهمش كاع واش كاينين على وجه الارض. ودائما تيعدد خوتو من الام ديالو، تيقول هادوك هما اللي ولدت لي امي هما خوتي، شي حد اخر ما عنديش به علاقه. كيحس كذلك على انهم سرقوا منه الحب ديال الاب ديالو، يعني لهذا تيكرههم، وكذلك بتحريض من الام ديالو. سرقوا منك الاهتمام، سرقوا منك اي حاجه زوينه كانت يعطيها لك الاب ديالك، خداوها منك هذوك الوليدات. او سرقوا منك الاب بصفه عامه، سرقوا منك الاب والحب والحنان وبزاف د الحوايج. والحقيقه خوتي ان هاد الوليدات الصغار راه ما داروا حتى شي ذنب. ف يعني هاد المشكل هو ديال الكبار، هما اللي تيزرعوا هاد الفتنه في العقول وفي القلوب ديال الصغار. ولكن سبحان الله العظيم كما قلنا العداوه كيزرعوها الكبار. هنا كنكونوا ما ضيعناش غير علاقه بين الاب والولد ديالو، فاش كنحرضوا داك التحريض اليوم غدا ما كنكونوش ضيعنا غير العلاقه، ضيعنا العلاقه بين الاب وولده. وكذلك ضيعنا واحد الحاجه مهمه اللي هي صله الرحم بين الاخوه. والله سبحانه وتعالى دائما توصينا بصله الارحام، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. ان صله الرحم انها من الواجبات علينا كافراد، ان ربي وجب لي علينا صله الرحم، لان صله الرحم هي واحد العباده كنتقربوا بها الله عز وجل. لهذا الله نهى الوالدين بعد ما يكون الطلاق، بعد ما يطلقوا كلها يمشي الحال سبيله، يعني نهاهم على انهم ما يضغطوش على الوليدات، باش ما يكونش الولد وسيله باش يضر بالاب ديالو او يضر بالام ديالو. يعني حنا راه كنتكلموا عليهم بجوج، ما تكونش الام واخده الولاد كوسيله كتضر بها الاب، وما يكونش الاب واخد الوليدات كوسيله يضر بها الام. لهذا قال الله عز وجل في القرآن الكريم: لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، لأن الوليدات راهم أمانة، ماشي سلاح وماشي ورقة ضغط، وربي غادي يسولنا على هذه الأمانة. وقفوهم إنهم مسؤولون. يعني ماشي الوليدات بعد الطلاق غادي تجعلهم واحد الوسيلة باش تنتقم أو باش تنتقمي. فيمكن الأب والأم يلقاو طريق يعني من جديد ويشقوا طريقهم مرة أخرى ويبداو حياتهم مرة أخرى بعد ما يطلقوا، المرأة تزوج أو الراجل يتزوج، لأن الله عز وجل واعد أن بعد الطلاق غادي ربي يسهل على كل واحد، وربي غادي يعوض كل واحد، مصداقا لقوله تعالى: وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته. يعني العوض الله راه كبير، ربي واعد أنه غادي يعوض. ولكن الوليدات شكون يداوي الجرح ديالهم؟ شكون يداوي داك الجرح اللي في القلوب ديالهم؟ شكون يصلح العلاقة بينهم وبين خوتهم الأب ديالهم؟ يعني هذا الكره اللي تربوا عليه سنوات. لهذا خصنا نفرقوا، أو خصكم تفرقوا ما بين الخلاف ديال الكبار وما بين حق الصغار. فالخلاف تيبقى خلاف، والكبار هما عارفين كيفاش يصفيو الحسابات ديالهم، ولا كيفاش يعني كلها ياخد حقه من الاخر، ولا عارفين يفكوا المشاكل ديالهم. لكن الصغار شكون يبين الحق ديالهم؟ يعني لان الطلاق راه ما دارش باش تضغطي على الدري ولا على البنت، يبقاو الدراري يعيشوا الطفوله ديالهم. فالطلاق الا وقع بين الزوجين ما خصوش يكون بين الاخ والاخت ديالو. خليو الوليدات يكبروا مع بعضياتهم، الخوت بيناتهم، ونعلموهم حب الاخوه، والدري يحب اختو ولو تكون من باه، والبنت تبغي خوها، وهكذا. يعني هذا الشيء اللي خصنا نربيو في وليداتنا. اخيرا بغيت نقول لكم الى المساله الا تقطعت العلاقه بين الراجل والزوجه ديالو، ومثلا قدر الله وكان الطلاق، فخليو الوليدات في التقار، خليو الولد يبغي امه ويبغي الاب ديالو ويبغي خوتو ويبغي يعني يكبر قلبه صافي حليب، ما فيه حتى شي غير حتى شي واحد. لان واحد الحاجه كنوقعوا فيها، واحد الغلط، الى زرعنا في وليداتنا الكراهيه اليوم، راه هذيك الكراهيه
اللي كتزرعي في ولادك اليوم وغدا، راه غادي تحصدي بها واحد المجتمع باكمله. راه ما كتبقاش ديك الكراهيه يعني منحاصره في هذاك الولد، لا، راه كيولي المجتمع كامل كتضري بهذيك الكره، كتضري بمجتمع باكمله. فهذا وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا لكم على المتابعه، وما تنسوش لينا يعني واحد التعليق كاين على الاخلاق ديالكم، واللي ما مشترك في القناه يشترك. وجزاكم الله عني كل خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.